يلا تفضل انترفيو قبل الست شباب. هاي انترفيو صغير قبل الجيج. ساوند فروبي with guest Ahmed, the guy from Lunasis, the bassist, the awesome. Good show, man. Have a good show. Thanks dude. الكاميرا مو عليه. ايه and نادر. الله يخليك. شكرا. وكمال درامر as usual. زين. حجاج في البداية. تفضل. شلون؟ يا رجل كول. معلش اسئلتي بتكون قوية. لا تفضل. آخر مرة عزفت فيها في البحرين صارت مدعرة. اي اذكر مشكلة. زين. الحين قول لي. لا اليوم ان شاء الله ما شلون في اليوم؟ شيء. اليوم ما في شيء. يعني أكيد ما بيصير شيء؟ ما دام عدت فرقتين على خير والمكان ما في شيء. خلاص اوكي. وبعدين آخر مرة بعد سمعنا انك رحت دبي وعزفت فيها. هذا صح؟ كمال يجاوب انا كمل. اوه لا تذكرني الحين. هل بس المهم وشنو اليوم؟ رجل الحين كمال. زين كمان. as a drummer. Oh here's راجح from Nerve Cell. What's that? Yeah, that's it. What's that? Yeah. Hi guys. Hello. Where's our flyer? I think this one. Oh, flyer no. Backdrop. Backdrop. كمل عم كمل. وينه؟ راح. Shit. It's not here. طيب. اوه نسيت اقول لك بامبوي. عظم الله اجرك في بيتر ستيل. اوكي يا كمال. طبعا ابيك تشرح لنا شنو انطباعك از درامر بتعزف هالمره. هاي ثاني مره تعزف از درامر ويا ساوند فروبي. زهقت. في خلل في فيروس بالفرقة. في خلل قاعد بنموت كلنا واحد كذا. Oh shit man, that virus is killing everybody. That plague you mean. Anyway, so قول لنا عن الست اللي بتعزفونها اليوم. نادر. الست. وش الست؟ السبع لا الست السونج ست. والله بسلمك اول اغنيه بتكون She wants me to swim. ايوه شو وانت شو وانت سويم في البودره. وش اسمه ماي باد فريند وميد نايت. هذه يعني اتس gonna be our drop D set. اوكي. واغاني الستاندرد ماجيك تاتش اللي هي طبعا 3 كورد بانك. وواحده من روائع الاغاني اللي الفها حجاج. I had love from space معروفة طبعا اللي هي أغنية psychedelic punk. And excuse me, is it I had a love from outer space or space? لا واحدة عطتني بيب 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 Choose any. وأنا في الفضاء الخارجي. Any title you like. Huh? It's up to you. Choose any title. I can. From outer space. أي أكيد. Okay, and بعدين أغنية كفر حق نيرفانا. Okay. أغنية بريد. برضو كفر. Okay. ثم أبو حدرية. ايوه وصلنا خير. بعدين ابو حدريه. ايه نجوع. بعدين نجوع نازف كبسة. ونخليه خدامة تجيب لنا الأكل. زين ونرجع الى موضوع ابو حدريه. تقدر تقول لنا قصه بسيطه عن ابو حدريه رود لان هي الاغنيه اللي ساوند اوف روبي يعني تعتبر one of the greatest hits of Sound of Ruby. والله ما ادري انا اشوف ان اللي الفها هو اللي احسن له يشرح لها. ممكن نتكلم عن صديق نادر. بالضبط. يعطيكم العافية. وهذا انور from the project. تونا نازلين يلا. لازم شباب. الحين ايوه. أول شيء. ايوه تحية. The project. The project انترفيو بسيط مع انور وعمر.
Thank you, thank you. Good gig, good gig. يلا يلا. يلا مدام هاي بعد حاجي اوجيس from Sound of Ruby sorry دي بروجكت لزقت فينا تعال يلا حطيته ويانا ما عليه اوكي يلا يلا نصكها الحين خلاص. ما اعرف شو نسكونه عشان